السلام عليكم أصدقائي زملائي، مرحب بكم بحلقة جديدة من المعرفة التمريضية. بدأنا الحديث في الحلقة السابقة عن شهر الصيام، وتحدثنا عن الداء السكري وكيف بإمكان مريض السكري أنه يقوم بالصيام خلال شهر رمضان. اليوم نتابع الحديث وبنحكي عن كيفية قيام مرضى القلب بأداء فريضة الصيام. بالإضافة نتحدث كمان عن موضوع كتير هام، اللي هي الأدوية اللي ما بتفسد الصيام. نتطرق لهي المواضيع كلها في محاضرة اليوم، بس بنتمنى منكم الدعم من خلال الاشتراك والمتابعة لحتى نوزع المعرفة على جميع أفراد المجتمع إن شاء الله. طبعا أمراض القلب تحتاج في الأيام العادية للمتابعة الدقيقة والالتزام بتعليمات الطبيب المعالج، وفي الشهر الفضيل بيحتاج مرضى القلب إلى إرشادات ضرورية أكيد خلال فترة الصيام. طبعا الدراسات بيّنت أنه بيحسن أو بيتمكن 85% من مرضى القلب والشرايين والضغط الدم من صيام شهر رمضان كاملا، واستغلال حتى هاي الأيام لتحسين صحتهم العامة وصحة القلب وانتظام ضغط الدم أيضا، لأنه للصيام فائدة عظيمة على كتير من مرضى القلب. عنا 10% تقريبا من كمية الدم اللي بيدفع بها القلب للجسم أثناء الدورة الدموية بتذهب للجهاز الهضمي أثناء عملية الهضم. هاي الكمية بتنخفض أثناء شهر الصيام، أثناء القيام بفريضة الصوم. هذا الشيء ما بيوجد عملية هضم أثناء الصيام، وهذا الشيء بيعني جهد أقل وراحة أكبر لعضلة القلب. طيب، نصائح لازم يأخذ فيها مريض القلب. أول شيء لازم التناول الأدوية تكون بعملية منتظمة. أيضا لازم مراجعة الطبيب المختص ولو لمرة خلال شهر رمضان المبارك، وحتى الاستفسار عن جرعات الأدوية ومواعيد تناولها لحتى يكون كل شيء منتظم ونتجنب الدخول في اضطرابات خلال الصيام. أيضا استغلال هذا الشهر الكريم للانقطاع عن التدخين، لأنه فترة الصيام الطويلة ممكن تعالج لنا هاي النقطة اللي ممكن كتير من مرضى القلب اللي هن مهم كتير عندهم انهم ينقطعوا عن التدخين يلاقوها صعبة في الايام العادية. ممكن مع التدرب خلال ايام الصيام ممكن يصير الاقلاع عن التدخين اسهل. ايضا بينصح المرضى بعدم الافراط في تناول الطعام والشراب، وتجنب الأطعمة الدسمة والزائدة الملوحة اللي ممكن تأثر على ضغط الدم وتزيد من مشاكل قلبية أخرى عند المريض. طيب، الشخص الموظف الصائم عنده مرض قلبي لازم يتجنب الإجهاد والعمل الشاق أو البقاء خارج المبنى اللي هو قائم على العمل فيه، أو عمله بيتطلب في الجو الحار انه يبقى تحت اشعة الشمس. هذا الشيء لازم يتجنبه اثناء الصيام لحتى يحافظ على استقرار الحالة القلبية والحيلولة دون حدوث اعراض قد تتطلب منه الافطار لا قدر الله. ايضا ينصح مريض القلب بعدم اجهاد جسده فوق طاقته حتى يتمكن من الصيام في اليوم التالي. ايضا انه لازم يحملوا معهم حبوب النيتروغليسيرين، اللي يعني المنتشره بين الشعب، الحبوب تحت اللسان اللي ممكن يستخدموها تحت اللسان عند اللزوم. طبعا نذكر الصائم انه اذا حدثت عنده اذا حدث عنده الم في الصدر فبامكانه استخدام اللصاقات، حتى لصاقات النيتروغليسيرين في حال توفرها، اللي بتنحط على الجلد وبتساهم في توسع الشرايين القلبية وبتخفف آلام الصدر. طبعا في الختام بهاي النقطة، لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، فإذا الشخص الصائم وجد نفسه متعب فعدة من أيام أخر. أيضا النصيحة التالية، ينصح مرضى القلب المصابين بالداء السكري بوضع سكاكر في جيوبهم، ممكن يضطروا لاستخدامها السريع لما بيلاحظوا
ظهور أعراض انخفاض الحاد في سكر الدم. إذا أيضا كمان ننصح المرضى أنه يستشعروا الأعراض المبكرة لحالهم. مع مرور الأيام الشهر الفضيل ممكن يتنبه الإحساس بأدنى درجات الراحة أو الإجهاد أو التعب وضيق النفس. هاي الأمور كلها بتستدعي عدم الاستمرارية بالصيام وإنهاء الصيام فورا، وأيضا مراجعة الطبيب في حال حدوث هاي كذا حالات. طيب بالنسبة للأدوية والصيام، ما كل الأدوية بتفسد الصيام. طيب شو هي طرق تناول الدواء اللي ما بتفسد الصيام بحسب ما ورد طبعا أغلبية علماء الدين والأطباء؟ القطرات العينية والأذنية ما بتفسد. أيضا كل ما يمتص عن طريق الجلد مثل الكريمات، المراهم، اللصقات الطبية. أيضا التحاميل والغسولات المهبلية، الأكسجين وغازات التخدير، الحقن تحت الجلد، في العضل وفي المفصل وفي الوريد حتى، طبعا باستثناء التغذية الوريدية أو الأدوية اللي بتكون مغذية للجسم، وبهذه الحالة أنه تعد مفطرة. أيضا بحسب بعض المراجع أو المصادر الدينية والطبية، فاستعمال حبوب النيتروغليسيرين تحت اللسان لعلاج الألم الصدري لا يفسد الصيام. أيضا الغسولات الفموية والغرغرة البخاخات الفموية، هاي الأصناف الدوائية شريطة أنه لا يبتلع المريض منها شيء، فهي لا تعد مفطرة. القطرات والبخاخات الأنفية والأدوية المستنشقة، كل الانهيلرز، فهدول لا يفسدون الصيام. الحقن والتحاميل الشرجية بحسب بعض المصادر الدينية أيضا والطبية لا تعد مفسدة للصيام. أيضا نقطة هامة كتير لازم نتطرق لها أيضا، اللي هي زيارة طبيب الأسنان لا تفسد الصيام. طبعا هون كلها في حيث أنه المريض ما يبتلع الماء أو أي شيء داخل إلى الفم. طيب بالنسبة لتعديل جدول مواعيد الجرعات في شهر رمضان المبارك، باعتبار أنه تناول جرعات الدواء أثناء شهر رمضان محصور في الفترة ما بين غروب الشمس والفجر، وهي مدة أقصر تقريبا من المعتاد هي أقصر من المعتاد خارج أوقات الصيام. هون تستوجب إعادة النظر في جدولة مواعيد الجرعات الدوائية. طبعا هذا الشيء بيتم بعد استشارة الطبيب أو أحد العاملين في الرعاية الصحية. طبعا عن الجدول التالي ممكن يوضح بعض الأمور. الجرعة المسائية مثلا لا يحتاج المريض اللي بيعتاد أنه يتناول جرعة دواءه كل مساء إلى تغيير موعد، يعني هذا جرعة ثابتة تعد. الجرعة اليومية يمكن للمرضى اللي بتناولوا جرعة يومية من الدواء صباحا أو أثناء النهار ممكن أنهم يقوموا بتأخيرها إلى المساء بعد استشارة الطبيب طبعا هذا الأمر، وبشرط أنه ما يأثر هذا الشيء على فعالية العلاج أو مدى تحمله للدواء. الجرعات اليومية، الجرعتين اليوميات يمكن أثناء الصيام أخذ جرعة عند السحور، وجرعة الثانية ممكن تكون عند الإفطار. طبعا بنركز دائما على نقطة استشارة الطبيب المعالج، لأنه تغيير موعد الجرعات وتغيير المدة الفاصلة بين جرعات الأدوية ممكن يأثر على صورة تركيز الدواء في مصل الدم، وبالتالي ممكن يصير في خلل في فعالية الدواء ومدى تحمل المريض له. الجرعات اليومية المتعددة، بعض المرضى ممكن ياخذوا 3 جرعات 4 جرعات. بهي الحالة يجب أنه يمنع المرضى من إيقاف الدواء أو تبديله أو حتى طريقة تناوله أو تكرار الجرعات بأنفسهم في شهر رمضان المبارك، لأنه الدراسات بتدل على أنه إيقاف الدواء دون استشارة الطبيب هو سبب مهم في تفاقم بعض الأمراض مثل الربو أو عودة أعراض بعض الأمراض كالاختلاجات عند مريض الصرع. طيب نقطة هامة أيضا آه، نحكي عنها نتطرق لها، اللي هي الصيام والتأثير النفسي أو بين قوسين ممكن العصبية اللي بتصير عند بعض الصائمين. طيب شو السبب هذا الشيء اللي عم بيصير عند من أسباب العصبية الكتير اللي ممكن عفوا من الأسباب العصبية اللي بتؤثر في الصائم، هي نقص مستوى السكر في الدم بسبب الامتناع طبعا عن تناول الطعام
خلال فترة النهار، هذا الشيء بيكون له دور واضح طبعًا في زيادة التوتر اللي بتختلف درجاته طبعًا من شخص لآخر. طبعًا وفق التركيبة الجسمانية والشخصية، فانخفاض معدل السكر عند البعض مثلًا ممكن يؤدي إلى نقص في التركيز الذهني، ويصبح أمر تعرضهم للعصبية أو التوتر والغضب شيء سهل. كما إنه من الناحية النفسية الجوع بيولد إحباط وقلق وتوتر، ممكن هذا الشيء يثير مشاعر الحرمان والنقص، بالإضافة لأنه تغيير الروتين اليومي من حيث أوقات العمل والطعام والراحة والنوم، كل هاي الأمور بتأثر. أيضا من الناحية الكيميائية هناك أسباب ممكن تعود لقلة التدخين إذا كان الصائم من المدخنين، أو قلة الكافيين إن كان معتاد على احتساء أو شرب القهوة والشاي عدة مرات في اليوم، ما بيستطيع التأقلم مع الحالة الحالية اللي هو انقطاع عن هاي الأمور خلال فترة الصيام. ممكن يعاني المريض من هاي الأمور خلال فترة الصيام. طبعا لهون نصل لنهاية محاضرتنا اليوم. نتمنى منكم الاشتراك والمتابعة ومشاركة الفيديو لتعم الفائدة على جميع أفراد المجتمع. ورمضان كريم، كل عام وأنتم بخير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.